السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل جاكيت شتوي موديل جديد وسهل إن شاء الله عليكم. واللي أول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات والأدوات. الأدوات اللي احنا استخدمنا إليزا بيركم. طبعا انت ممكن تستخدمي اي خيط مع اي ابرة مناسبة، بس اهم حاجة نراعي المقاسات. معاها ابرة 4 والمزورة، واستخدمنا 6 زراير. النهاردة هنعمل جاكيت اطفال من سن 6 شهور ل 9 شهور ويلبس لحد سنة. ده في حالة ان دوران الصدر للطفل من 46 ل 48. احنا عندنا دوران الجاكيت 52 سنتي. طبعا بنزود فوق ال 52 سنتي دول حوالي 10 سنتي علشان المرد اللي قدامنا ده. معنى كده ان احنا بنزود من 4 ل 6 سنتي على دوران الصدر للشخص. يبقى كده نص دوران الصدر للطفل 24 سنتي، ونص دوران الجاكيت 26 سنتي. ده في حالة ان احنا بنعمل للاطفال، فبناخد دوران الصدر او الجناب لان الاتنين في مقاس واحد. تمام كده، لان الطفل طبعا ما بيبقاش عنده لسه كيرفات. اما السن الكبير من سن 12 لفوق هنا هناخد دوران الجناب، لان هنا بيبتدي الجسم ان هو يعمل كيرفات. طبعا الجناب بتبقى اعلى من دوران الصدر. طبعا الجاكيت طويل فاحنا بناخد دوران اكبر مقاس سواء الصدر او الجناب. انا هشرح لكم بالورقه والقلم علشان نستوعب الفكره. انا عندي دوران الصدر للطفل 24 سنتي. نص دوران الصدر للطفل 24 سنتي. فانا عندي نص دوران الجاكيت هيساوي 26 سنتي. يعني انا كده على النص زودت 2 سنتي من الامام، والنص الورا اللي في الظهر زودت كمان 2 سنتي، يبقى التوتال كله 4 سنتي. يبقى لو الدوران بقى كله، لو دوران الطفل هيساوي 48 سنتي، يبقى دوران الجاكيت بالكامل هيساوي 52 سنتي. تمام كده. طيب ده المقاسات العادية اللي احنا بنشتغل عليها في شغلنا في الكروشيه. طيب انا عندي هنا جاكيت مختلف شوية، فانا عايزة اعرف انا زودت قد ايه من الامام. انا زودت 10 سنتي. 10 سنتي هنعتبر ال10 سنتي دي زي ما احنا شايفين كده. يعني انا لو عملت الجاكيت كده ده كده المقاس العادي للجاكيت العادي. انا زودت 5 سنتي من هنا و5 سنتي من هنا. فلما نيجي نقفل الجاكيت كده بيبان عندي ال10 سنتي من الامام. اظن الفكرة وضحت. فانا زودت 10 سنتي على ال 52 سنتي، يبقى 62 سنتي. يبقى القطعة كلها، القطعة المستطيلة اللي هي الجاكيت بتساوي 62 سنتي. ده قلنا من سن 6 شهور ل9 شهور ويلبس كمان 12 شهر على حسب دوران الصدر. انا قلت دوران الصدر 48 سنتي، يبقى لو الصدر 48 سنتي الموديل ده هيناسبه جدا. طيب ال 62 سنتي دول اللي هما القطعة المستطيلة، ال 62 سنتي دول عملنا كام سلسلة؟ عملنا 88 غرزة. عملنا 88 غرزة. فاحنا بنعمل القطعة المستطيلة زي ما قلت لكم. احنا زودنا ال10 سنتي للجزء الامامي،
بعد كده بنرتفع بالجاكيت من عند حردة الإبط، بنعمل حردة الإبط بالشكل ده كده، ودي حردة الرقبة. وبيطلع معانا الشكل ده زي ما احنا شايفين. يبقى الجزء ده بنعمله الأول، الجزء المستطيل اللي هو دوران الجاكيت بالكامل، تمام. بعد كده بنرتفع، بنعمل حردة الإبط، وبعد ما بنعمل حردة الإبط بنعمل حردة الرقبة. بعد كده بنعمل الظهر. ال10 سنتي اللي احنا بنزودهم، طبعا قلت لكم ان احنا بناخد 5 سنتي للجزء ده و5 سنتي للجزء اللي هنا، يبقى 5 سنتي علشان العراوي والزراير و5 سنتي الناحية التانية. يبقى كده تقسيمة ال10 سنتي. طيب ال10 سنتي اللي احنا عملناهم للطفل الصغير، هل بتختلف من سن للتاني؟ طبعا بتختلف من سن للتاني. يعني السن الكبير مش هنعمله 10 سنتي، لا هنعمل اكبر على اساس عرض الرقبة. عرض الرقبة يعني انا بقيس عرض الرقبة، لو عرض الرقبة 12 سنتي يبقى انا هعمل الجزء ده 12 سنتي، يبقى انا هزود على دوران الجناب او دوران الصدر هزود 12 سنتي. طب لو عرض الرقبة 13 سنتي يبقى انا هزود 13 سنتي. طب انا عرض الرقبة 10 سنتي يبقى هزود 10 سنتي. طبعا العرض، عرض الجزء دوت طبعا ده في ايديكي. ممكن نكون الرقبة 10 سنتي، عرض الرقبة 10 سنتي وانت تعمليها 8 سنتي، دي مش مسلمات. يعني مش لازم ان انا مادام الرقبة 10 سنتي، عرض الرقبة 10 سنتي يبقى انا لازم اعمل 10 سنتي. ما انا ممكن اعمل اكتر من 10 سنتي وممكن اعمل اقل من 10 سنتي، طبعا ده بيرجع لك. انا هديكم مثال على الجاكيت اللي قدامنا ده. يعني ده الجاكيت ده لمقاس كبير زي ما احنا شايفين، مقاس حريمي. فالجزء الامامي اللي هو الزيادة على الجاكيت حوالي من 15 ل 16 سنتي. فممكن تقللي عن كده وممكن تزودي عن كده. المهم ان احنا بناخد دوران الجناب صح ونزود المقاس الصح، وبعد كده الزيادة دي في ايديكي. ممكن تزودي من 10 ل 15 و 16 سنتي. في حاجة كمان، في ناس سألتني الجاكيت ينفع أولادي؟ طبعا ينفع أولادي مع اختلاف اللون. يعني ممكن تعملي أولادي كحلي أو رمادي أو أسود أو أبيض، طبعا ده يرجع لك. فالموديل ينفع لسن كبير وسن صغير. أهم حاجة نراعي المقاسات. واحنا اشتغلنا زي ما قلت لكم بخيط إليزا بيركم وإبرة رقم 4. فلو انت اشتغلتي بأدوات مختلفة ياريت نراعي المقاسات. هقول لكم على حاجة بسيطة جدا برضو ان هي تنفعكم في المقاسات وعمل السلاسل. انا عندي هنا الغرزتين مع بعض بيساووا حوالي سنتي و4 ملي، سنتي و4 ملي او 5 ملي حاجة زي كده، تمام كده. فانا بعمل ايه؟ بعد الغرز بتاعتي كلها. انا عملت 88 غرزة، 88 غرزة. فبعمل ايه؟ 88 على السنتي و4 ملي، السنتي و4 ملي بتديني كام؟ ادتني 62 سنتي و8 من 10، يعني حوالي 63 سنتي. يبقى ده كده المقاس عندي مظبوط. مادام ادتني 62 وكسور يبقى انا كده مقاسي مظبوط.
فدي طريقة سهلة انك بتقيسي عدد الغرز، سواء هتقيسي غرزتين او 5 او 10، المهم تعرفي عدد الغرز كام سنتي بالظبط، وبعدين تقسميهم على العدد اللي بيطلع لك. يعني انت مثلا عملتي 90 سلسلة، فانت ال90 سلسلة، طب الغرز عندك قد ايه بالظبط، كام سنتي؟ فانت هتعدي مثلا 5 غرز او 10 غرز او غرزتين زي ما انا عملت كده، وتشوفي هتديكي كام سنتي. فانت بتقسمي عدد الغرز على الكام سنتي اللي طلعولك، هتديكي المقاس الصحيح اللي المفروض يطلع لك في الاخر. يعني انا هنا عندي الجاكيت، احنا قلنا ان هو من 62 ل 63 سنتي. وقلنا ان احنا عملنا ال 52 سنتي زائد ال 10 سنتي الزيادة، ادتنا 62 سنتي زي ما احنا شايفين كده. ده العدد اللي طلع لي حوالي 62 ونص. 62 ونص ده عرض الجزء المستطيل اللي احنا قلنا عليه، اللي هو 88 غرزة. وده كده نص دوران الجاكيت زي ما قلت لكم 26 سنتي. وقلنا نص دوران الصدر للطفل 24 سنتي. يعني احنا بنزود 2 سنتي في الامام و2 سنتي في الخلف، ده في حالة ان انت هتعمليه الظهر لوحده والصدر لوحده. اما لو انت هتشتغلي قطعة واحدة يبقى زي ما وضحت لك كده في اول الفيديو. واحسن حاجة انك وانت بتشتغلي انك تكتبي بالورقة والقلم المقاسات اول باول علشان تسهل عليكي الشغل. ولو عندك كمان حاجة مظبوطة على الطفل ممكن تقيسي عليها، ما تبقاش لا واسعة ولا ضيقة. وتعالوا مع بعض بقى نطبق كل اللي احنا قلناه. اول حاجة بنعمل السلاسل زي ما قلت لكم، بناخد دوران الصدر او الجناب، بنشوف انهي مقاس اكبر وناخد الدوران بتاعه. طبعا احنا هنعمل قطعة واحدة، فاحنا هنعمل على دوران الصدر سلاسل بالشكل ده. وقلنا بعد ما بناخد الدوران بنزود 10 سنتي، ده في حالة الأطفال الصغيرين لحد سنتين بالشكل ده. قلنا هنعمل 88 غرزة، 88 غرزة. بعد كده بنشتغل غرزة حشو، طبعا دي سلسلة الارتفاع، فبنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة، غرزة حشو بالشكل ده. هكمل وارجع لكم. انا كده وصلت لنهاية السطر واشتغلت اخر سلسلة. هرتفع سلسلة والف الشغل. انا بعمل لكم ماكت صغير، وبعد كده هنشتغل في الجاكيت على طول. نشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة، بننزل تحت الحلقتين بالشكل ده. طبعا انت لو عايزة تشتغلي في الحلقة الامامية او الحلقة الخلفية طبعا شكل الجاكيت هيختلف معاكي، فده طبعا ده بيرجع لك، سواء هتشتغلي غرزة حشو عادية او في الحلقة الامامية او الحلقة الخلفية. انا كده بنزل تحت الحلقتين وباخد غرزة حشو علشان يديكي نفس الشكل اللي انت عايزاه بالشكل ده، غرزة حشو عادية خالص. وصلت عند اخر غرزة، واخر غرزة دي مهمة جدا، في ناس كتير بتنساها والغرز بتميل معاهم، فالغرزة دي مهمة جدا. دي كده اخر غرزة. ولو انت مبتدئة يبقى المفروض تعدي الغرز بتاعتك. الغرز بتاعتك 88، ابتدينا 88 غرزة حشو، يبقى في كل سطر 88 غرزة حشو بالشكل ده. وهرتفع سلسلة واشتغل بنفس الطريقة لحد الطول المناسب. بتشتغلي لحد الطول المناسب، عايزاه طويل قوي او عايزاه تحت الهنش او عايزاه
عند الركبة. طبعا الطول انت اللي بتتحكمي فيه، برضو طول الاكمام انت اللي بتتحكمي فيه. هشتغل لحد ما اوصل عند الطول المناسب وارجع لكم عشان نعمل حردة الابط. طيب احنا وصلنا خلاص لحردة الابط اللي احنا هنشتغلها. هنقسم الغرز ازاي؟ انا عندي هنا في الظهر، قلنا ان احنا عندنا 88 غرزة. انا عندي هنا في الظهر هخصص 36 غرزة، 36 غرزة. تمام كده. طيب عندي هنا في الجنب ده هخصص كام غرزة؟ هخصص 26 غرزة لكل جنب، 18 اللي هو النص الطبيعي بتاع الجاكيت، 18 غرزة اللي هو مقاسات الجاكيت الطبيعية. وهخصص هنا 8 غرز، وهخصص هنا 8 غرز زي ما احنا شايفين كده. ده كل ده قبل ما نعمل حردة الإبط. ده كده تقسيمة 88 غرزة، 88 غرزة. انا كده وصلت للطول المناسب زي ما احنا شايفين كده. عملت حوالي 26 سنتي. طبعا انت عايزة تطولي عن كده او تقللي عن كده، طبعا ده بيرجع لك. زي ما احنا شايفين كده 26 سنتي. انا هنا حددت الجزء اللي في الظهر 36 غرزة زي ما احنا اتفقنا قبل كده في اول الفيديو. ده كده 36 غرزة. هنجيب الجزء ده كده على الجزء التاني بالشكل ده. طبعا انا عملت عروتين وعملت زرارين، وهوريكم ازاي ان احنا هنعملهم مع بعض في السطر اللي بعد كده. زي ما احنا شايفين كده، ده كده نص دوران الجاكيت 26 سنتي. قبل ما نشتغل العراوي، هنيجي هنا نحدد فتحة لأول حردة الإبط. هسيب 1 2 واجي في التالتة اخد الماركر، احط الماركر في تالت غرزة. ده كده اخر غرزة في الظهر. هسيب اول غرزة، تاني غرزة، وفي تالت غرزة هحط الماركر بالشكل ده عشان هبتدي من اول هنا الحردة. انا اوريدي مرتفعة بسلسلة. هاخد اول غرزة حشو، التانية حشو. انا دلوقتي بعمل العروة. بعد كده هاخد سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها، اخد حشو، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة. انا كده عملت غرزة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة. بعد كده اخد سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها حشو. بعد كده بشتغل حشو لنهاية السطر. طبعا انا عملت سلسلة واحدة على اساس حجم الزرار. باجي هنا من خلال السلسلة اهي كده وبدخل الزرار. انت بتعملي العروة على قد فتحة الزرار زي ما احنا شايفين كده. بتجربيها عشان تتأكدي ان الزرار هيدخل من الفتحة. بعد كده هشتغل غرزة حشو لحد ما اوصل عند الماركر. وصلت عند الماركر، واقول لكم على حاجة. انا عندي هنا الثلاث غرز بمثابة 2 سنتي، فانا يعتبر ان انا سبت 3 غرز او غرزتين، وعندي هنا في التالتة هاخدها تناقص. هاخد غرزة حشو ومش هكملها، وادخل في الغرزة اللي كان فيها الماركر ومش هكملها، واخدهم في غرزة واحدة. ده كده غرزة واحدة.
هاخد سلسلة ولف الشغل، نفس الكلام هاخد غرزة حشو مش هكملها، وفي الغرزة اللي بعدها غرزة حشو مش هكملها، واخدهم في غرزة واحدة. بعد كده اشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. احنا كده عملنا سطرين تناقص. اكمل وارجع له. وصلت هنا عندي السلسلة اللي احنا اشتغلناها في العروة، هاخد حشو في السلسلة. بعد كده بشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. في السلسلة كمان غرزة حشو. بعد كده اخر غرزتين بالشكل ده، وارتفع سلسلة ولف الشغل، واخد غرزة حشو فوق كل غرزة لحد ما نوصل عند الحردة. وصلت عند الحردة وهاخد اخر غرزتين تناقص، وارتفع سلسلة والف الشغل. انا كده عملت 3 سطور، مش هعمل تاني. بعد كده هشتغل غرزة فوق كل غرزة، حشو فوق كل غرزة حشو لنهاية السطر. بالشكل ده. دلوقتي انا خلصت السطر واشتغلت السطر كمان غرزة فوق كل غرزة. احنا عملنا 3 سطور تناقص بس. بعد كده هنشتغل غرزة فوق كل غرزة. عندي هنا في العروة احنا بنعمل بعد كل 4 سطور زوجية. بعد كل 4 سطور زوجية يعني 8 سطور فردية، من 8 ل10 سطور فردية. طبعا انت عايزة تقللي عن كده او تزودي عن كده، طبعا ده بيرجع زي ما احنا شايفين كده. من العروة دي للعروة دي حوالي 8 سطور فردية زي ما احنا شايفين كده. ده مكان العروة، ده مكان العروة التانية. عندي هنا من 8 ل10 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 سطور بين العروة والعروة. بعد ما بتخلصي ال8 سطور بتعملي كمان سطر عراوي. في نفس الوقت انتي بترتفعي بطول حردة الإبط. طول حردة الإبط من 11 ل 12 سنتي. أكمل وارجع له. أنا كده ارتفعت حوالي 9.5 سنتي، 9.5 سنتي من أول حردة الإبط. دلوقتي هنعمل حردة الرقبة. هنيجي نقسم الجزء ده كده نصين، وهاجي في الغرزة اللي في النص كده واحط الماركر، هقص الخيط وهاجي هنا من اول الماركر واسحب الخيط. انا كده ربطت الخيط، هسحب الخيط واخد سلسلة واخد غرزة حشو في نفس المكان واللي بعدها كده تناقص. بعد كده غرزة فوق كل غرزة لنهاية السطر، وارتفع سلسلة والف الشغل، وياخد حشو. نفس الكلام زي ما عملنا عند حردة الإبط، بناخد تناقص في أول غرزتين. احنا خدناهم في أول غرزتين، المرة دي في آخر غرزتين هناخدهم تناقص بالشكل ده.
وبعدين نرتفع سلسلة ونلف الشغل. نفس الكلام، اول غرزة وتاني غرزة تناقص. نرتفع سلسلة ونلف الشغل. بالشكل ده، غرزة فوق كل غرزة، واخر غرزتين تناقص. نرتفع سلسلة، ارتفعت السلسلة وهياخد اول وتاني غرزة تناقص، واخد غرزة فوق كل غرزة، واخد سلسلة وارتفع ولف الشغل. ده كده اخر سطر، مش هاخده تناقص، هشتغل غرزة فوق كل غرزة. بالشكل ده، واخد سلسلة الامان واقص الخيط. كده انا وصلت لحرجة الابط المناسبة. زي ما احنا شايفين كده، وصلنا ل 12 سنتي من حردة الابط. ده كده طول الحردة. نفس الخطوات اللي احنا عملناها في الجنب ده هنعملها في الجنب التاني، بس من غير عراوي. احنا في الجنب ده بنركب الزراير. نفس الخطوات، هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده، احنا عملنا نفس الخطوات اللي احنا عملناها الناحية دي، مع اختلاف اتجاه الغرزة. يعني احنا هنا ابتدينا حشو، وبعدين نهينا السطر بتناقص، وبعدين ارتفعنا تناقص، وبعدين نهينا السطر بحشو، وبعدين ابتدينا السطر بحشو، وفي تالت سطر نهينا السطر تناقص، وبعد كده ابتدينا حشو فوق كل غرزة. وعندي هنا حردة الرقبة ابتديناها تناقص من الناحية دي علشان اتجاه الغرز، فاحنا ابتدينا من هنا تناقص. ابتدينا 3 سطور تناقص، وبعد كده سطر فوق سطر، غرزة فوق غرزة من غير اي تناقص. وبعد كده عدينا السطور. طبعا لازم تعد السطور علشان ما يبقاش في جنب اعلى من التاني او جنب اقل من التاني. بعد كده عملنا التناقص من عند الرقبة، نفس عدد الادوار زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي هنعمل الظهر. احنا هنا ناحية حردة الابط سيبنا غرزتين واشتغلنا في التالتة تناقص، التالتة والرابعة. عندي هنا في الظهر هسيب طبعا الغرزة اللي في الماركر دي تبع الظهر، فهسيب غرزة التانية، وفي التالتة هبتدي اشتغل. هرتفع سلسلة واخد حشو في نفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها نفس الكلام، واخدهم في حلقة واحدة. يبقى اول غرزتين تناقص، بعد كده غرزة فوق كل غرزة. اهم حاجة ان احنا نمشي في اتجاه الخيط، ما ينفعش ان انا في الصدر امشي في الاتجاه ده وفي الظهر العكس. فكل الشغل هيبقى في اتجاه واحد، اتجاه الغرز اتجاه واحد. هنشتغل غرزة فوق كل غرزة لحد ما نوصل عند الماركر. وصلت لاخر السطر. طبعا احنا سيبنا الغرزة اللي فيها الماركر والغرزة اللي قبلها. هنشتغل في اخر غرزتين هناخد تناقص، ونرتفع سلسلة ونلف الشغل. اول غرزة حشو مش هكملها، اللي بعدها كده غرزتين في غرزة واحدة.
بعد كده هشتغل حشو فوق كل غرزة لحد الماركر. اخر غرزتين هناخدهم تناقص، نرتفع سلسلة ونلف الشغل، واول غرزتين تناقص، بعد كده غرزة فوق كل غرزة لحد نهاية السطر بالشكل ده. وصلت لاخر غرزتين هناخدهم تناقص. احنا كده عملنا 3 سطور نفس الشغل اللي احنا عملناه في حردة الابط. بعد كده هنرتفع سلسلة ونشتغل غرزة فوق كل غرزة. خلاص كده احنا مش هنعمل تناقص، غرزة حشو فوق كل غرزة. بالشكل ده. وهنعلق بالظهر نفس ما عملنا في الصدر في الناحيتين. هنرتفع من 11 ل 12 سنتي، نفس الشغل اللي احنا عملناه في الجنب بتاع حردة الابط. احنا كده خلصنا الظهر زي ما احنا شايفين، وعملنا اخر سطرين هنعملهم مع بعض. هنعد 1 2 3 4 5 6 7. هاجي في الغرزة رقم 7. لو نفتكر احنا اخر سطرين عند الكتف احنا واخدين 7 غرز، وبعدين خدنا تناقص اللي هي 7 والستة، وبعدين ارتفعنا ب6 غرز في اخر سطر. في اخر سطرين هنعملهم في الظهر. هنرتفع سلسلة وناخد الغرزة 7 والغرزة رقم 6 تناقص، بعد كده غرزة فوق كل غرزة. نرتفع سلسلة ونشتغل اخر سطر. واحد 2 3 4 5 6، وناخد سلسلة الأمان ونقص الخيط. بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. ده كده الظهر. زي ما احنا شايفين كده هنجيب الجاكيت بالطريقة دي، وهنجيب ال6 غرز على ال6 غرز، نفس الكلام الناحية التانية، ال6 غرز على ال6 غرز من على الكتف، وهنخيط الجزئين دول. انا كده على ظهر الجاكيت زي ما احنا شايفين كده. هخيط الجزء ده والجزء ده وارجع له. دلوقتي هعدل الجاكيت زي ما احنا شايفين كده. انا عندي هنا الخياطة في الظهر، خياطة في الظهر، انا عندي هنا الزراير بنعرف مكان، بنحدد مكان العروة وبنخيط الزرار. زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي هنعمل الرقبة. هاجي هنا في اول غرزة واشبك الخيط،
وارتفع سلسلة. هنشتغل غرزة حشو رايح جاي حوالي سطرين 3 على حسب ارتفاع الرقبة للجاكيت. زي ما احنا شايفين كده انا عملت الرقبة، عملت 3 سطور زوجي يعني 6 سطور فردية زي ما احنا شايفين كده. اشتغلنا غرزة فوق كل غرزة. دلوقتي هنعمل كنار الجاكيت. انا اوريدي شبكت الخيط. هدخل في اول غرزة وارتفع سلسلة واخد حشو، التانية كمان حشو، التالتة حشو، الرابعة حشو، الخامسة والستة تناقص. كمان مرة 1 2 3 4 الخامسة والستة تناقص. 1 2 3 4 الخامسة والستة تناقص. ليه بعمل كده؟ علشان عندي هنا الكنار بتاع الجاكيت يبقى مظبوط، ما يبقاش طالع واسع. عندي الجزء دوت لو انا ما عملتش تناقص هلاقي الجزء دوت وسع مني وبقى عامل كده، فانا بعمل تناقص علشان يبقى مفرود معايا الكنار، يبقى مفرود معايا، يبقى بنفس طول الغرز اللي بالعرض. زي ما احنا شايفين كده بعد ما خلصنا الكنار اشتغلنا داير ما يدور. عندي هنا في الزاوية اشتغلت حشو سلسلة حشو، نفس الكلام في الزاوية التانية اشتغلنا حشو سلسلة حشو، وعندي هنا برضو اشتغلت في الزاوية حشو سلسلة حشو. طبعا التناقص احنا اشتغلناه في الجنب ده بس والجنب ده، لكن الشغل في اسفل الجاكيت غرزة فوق كل غرزة. نفس الكلام عندي هنا في الرقبة برضو غرزة فوق كل غرزة. احنا دلوقتي خلصنا الجاكيت، هنشتغل الاكمام. دلوقتي هنعمل الكمام. هنبتدي ب25 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 وسلسلة ارتفاع. هاجي هنا في الغرزة رقم 25 واشتغل حشو بالشكل ده لنهاية السطر. انا كده عملت 6 سطور 25 غرزة زي البداية بالظبط. احنا ابتدينا اول سطر ب25 سلسلة وارتفعنا سلسلة واصبح عندنا 25 غرزة حشو. عملت 6 سطور وعديت الغرز بتاعتي لقيتهم برضو 25 غرزة حشو. السطر السابع هنبتدي التزايد، هنرتفع سلسلة ونلف الشغل، واول غرزة هناخد 2 حشو وهنشتغل غرزة فوق كل غرزة. ويفضل ان احنا نعمل بالماركر او نعلم بالماركر الادوار اللي احنا بنعمل تزايد فيها عشان نعرف احنا عملنا تزايد كام سطر. بنشتغل حشو فوق كل حشو وفي اخر غرزة هنعمل تزايد. وصلنا لنهاية السطر واخر غرزة هنشتغل تزايد بالشكل ده. هنقيس مع بعض الجزء اللي احنا اشتغلناه اللي هو دوران الدراع او دوران المعصم 18 سنتي. ده لسن من 6 شهور ل9 شهور 18 سنتي. بعد كده هنرتفع سلسلة ونشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة بالشكل ده.
وصلت لنهاية السطر، وهاخد حشو في آخر غرزة، وهنشتغل بنفس النمط. هنشتغل 6 سطور وفي السطر السابع تزايد، 6 سطور وفي السطر السابع تزايد. ال6 سطور اللي بنشتغلهم من غير أي تزايد. هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا 4 سطور تزايد، وما بين كل سطر والسطر التزايد في 6 سطور من غير أي تزايد. دلوقتي هنقيس مع بعض الكم. كده 18 سنتي طول الكم، 18 سنتي، وعندي الجزء اللي هنا 24 سنتي. ليه 24 سنتي؟ عشان طول حردة الإبط عندي، طول حردة الإبط 12 سنتي. بعد كده هنعمل التناقص. هنسيب أول غرزة وهنشتغل فيها منزلقة، أول غرزة منزلقة، التانية منزلقة، التالتة منزلقة، ونرتفع سلسلة وناخد حشو في نفس الغرزة وحشو في الغرزة اللي بعدها، وناخدهم تناقص. بعد كده هنشتغل غرزة فوق كل غرزة. هنيجي هنسيب غرزتين وناخد الغرزتين دول تناقص بالشكل ده. يبقى سيبنا اخر غرزتين وسيبنا اول غرزتين. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل وناخد اول غرزة وتاني غرزة تناقص. بعد كده نشتغل حشو فوق كل غرزة. وصلنا عند اخر غرزتين هناخدهم تناقص بالشكل ده، وهنشتغل بنفس النمط سطور تناقص لحد ما نوصل عند الطول المناسب. احنا كده خلصنا الكم. الطول بالكامل 26 سنتي زي ما احنا شايفين كده، طول بالكامل 26 سنتي. يبقى الجزء اللي احنا عملنا تناقص فيه 8 سنتي، الجزء اللي احنا ارتفعنا فيه التناقص. دلوقتي هنطوي الجزء ده كده، طبعا زي بقية الجواكت اللي احنا بنشتغلها. عندي هنا 3 غرز فوق، هاجي في الغرزة اللي في النص واحط الماركر واجيب الجاكيت هقلب الجاكيت على ظهره بالشكل ده، وعندي هنا الكتف، عندي الجزء اللي متخيط اللي عند الكتف ده هحط الماركر بالشكل ده، وعندي الجزء اللي هنا اللي تحت الإبط بعدل الجاكيت بالشكل ده، واجيب الماركر واحط الماركر في الجزء اللي في النص اللي هو حز الجاكيت. بعد كده احط غرزة قصاد التانية بالشكل ده. طبعا عشان يسهل لي الموضوع فبركب الماركر وبعد كده بخيط.
بخيط غرزة قصاد غرزة بالشكل ده، واعمل الناحية التانية نفس الكلام. بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده، شبكته كله بالماركر من ناحيتين زي ما احنا شايفين كده. ده كده بيسهل عليا الخياطة، وفي الاخر بيبقى بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. وبعد ما بنخيط، طبعا انا عامله ناحيه على الظهر ودي ناحيه للوش. بعد ما بنخيط نفس الكلام الناحيه دي غرزه قصاد غرزه. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا خيطنا الكم ده كده من داخل الجاكيت. ده كده الجاكيت من الخارج زي ما احنا شايفين كده. انا هنا في الكم عملت سطرين حشو في نهاية الاسورة. نفس الكلام هعمله الناحية دي، هشتغل سطرين حشو فوق كل غرزة غرزة حشو. وبكده بيكون الجاكيت خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.